Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les statistiques, on va les statistiques à travers les exemples, par des exemples. إذا ناخذوا les notions في les exemples. إذا أول شيء غادي نهضروا على la population، كنخدموا على واحد population. إذا مثلا هنا population ديالي هما les familles. نشوفوا من بعد نديروا des exemples بزاف باش نعتادوا شويه على هاد les notions. إذا la population ديالتي هما les familles. إذا نشوف شويه غادي تفهموني أكثر. إذا la population c'est quoi? C'est les familles. شنو مشيت درت هنا؟ مشيت خرجت سولت لي فامي، خديت واحد بديت مشيت كنمشي عند لي فامي وكنسولهم وكناخذ واحد لا فاريابل ستاتيستيك. هاد لي فامي كنسولهم على واحد الحاجه. مثلا هنا عندي لو نومبر دونفون، لا فاريابل ستاتيستيك ديالي اكس باغ اكزومبل هو لو نومبر دونفون. كنسولها بلا فامي كنقول لها شحال هو لو نومبر دونفون اللي عندك، كتقول لي 3. مشي عند لوطر فامي لو نومبر دونفون 4، لو نومبر دونفون 5. كل وحده شنو كتقول لي؟ 3 2 5 6 0 انفون، ما عندها حتى شي انفون كذا. يعني شنو هي لا بوبولاسيون المستجوبه هنا؟ البوبولاسيون اللي كنسول، اللي كندير فيها البحث ديالي، اللي كتعطيني لي دوني هما شكون؟ هما لي فامي. اذا لا بوبولاسيون سي لي فامي. شنو هي لا فاريابل ستاتيستيك اللي تانتيريسيت بها؟ هو لو نومبر دونفون. اذا اش كنسميوها لا فاريابل ستاتيستيك. علاش فاريابل statistique? علاش سمينا variable؟ il varie selon la famille. chaque famille عندها قيمه ديال هذا لو نومبر دونفون. اذا لا فاريابل ستاتيستيك نسميه x. شنو هو لا فاريابل ستاتيستيك؟ يعني entre guillemets هو le nombre d'enfants. هو le nombre d'enfants. اوكي. إذا لا فاريابل ستاتيستيك ديالي هو لو نومبر دونفون. كان ممكن نقول لا فاريابل ستاتيستيك ديالي مثلا لا بوبولاسيون هما لي فامي، ونختار ان اوتر فاريابل ستاتيستيك اكس ولا ايكغيك نسميه اكس ولا ايكغيك. لا فاريابل ستاتيستيك مثلا نقول مثلا كمثال الدخل الشهري ديالو، الدخل شحال كيدخلوا شهريا، شاك فامي شحال كتدخل. كاينه لا فامي كتدخل كلها كتدخل 4000 درهم، كاينه لا فامي كتدخل 5000، كاين اللي كتدخل 4600، كاين اللي كتدخل 7000، كاين اللي كتدخل 10000 درهم. يعني شنو هي لا فاريابل ستاتيستيك؟ qui varie. علاش variable؟ il varie selon chaque famille. اوكي. اذا هذه كتسمى variable statistique. دابا بالنسبه لينا هذا ليكزومبل لا variable statistique اللي غادي نخدموا عليه x هو لو نومبر دونفون. حتى هذا لو نومبر دونفون سي لو نومبر لا variable statistique x ولا لو نومبر دونفون حيت هو هذا لو نومبر دونفون diffère selon la famille. chaque famille عندها لو نومبر دونفون ديالها. شنو هما لي نومبر دونفون اللي لقينا 0، لقينا 1 2، كاين اللي عندها 3 فامي، كاين اللي عندها 4 فامي، كاين اللي عندها 6 فامي. اوكي. كماكسيموم مرتبين 0 انفون 1 انفون 2 انفون 3 انفون رتبناهم. يعني شنو هما لي فالور دو اكس؟ لي فالور كو بو بروندر سيت فاريابل اكس هما شكون؟ هما 0 1 2، هما اكس اي، سميتهم اكس اي. علاش اكس اي؟ هاد اكس اي هما لي فالور كو بو بروندر لا فاريابل ستاتيستيك اكس ديالي. يقدر يكون لو نومبر دونفون ايغال 0، يقدر يكون لو نومبر دونفون ايغال 1 2 3 4. هادو لي فالور ديالاش؟ هادو كيتسماو لي فالور ديالاش؟ لي فالور ديال لا فاريابل ستاتيستيك ديالي، ولا كيتسماو لي موداليتي. شنو هما لي موداليتي؟ هما لي فالور دو ما فاريابل ستاتيستيك. اذا لي موداليتي sont quoi? Sont les valeurs de la variable statistique x. يعني شنو هاد لي موداليتي؟ شنو هاد لي موداليتي xi؟ لي فالور كاين 0 كاين 1 كاين 2 كاين 3 كاين 5 كاين 6. اوكي. يعني هاد لا فاريابل ستاتيستيك ممكن يكون كيساوي 0، ممكن يكون كيساوي 1، ممكن يكون كيساوي 2. يعني لو نومبر دونفون كيختلف من فامي لفامي، قد يكون كيساوي 0 1. حتى لو نومبر دونفون هو لا فاريابل ستاتيستيك. هاد لا فاريابل ستاتيستيك راه هو لو نومبر دونفون. لا فاريابل ستاتيستيك x c'est quoi? C'est le nombre d'enfants. صافي متفقين؟ إذا فوالا هادو اش كيتسماو كيما قلنا 0 1 2 3 4 5 6. Ce sont les modalités de ma variable statistique.
اوكي اذا شنو لقينا هنا في لاطابل؟ لقينا بان لو نومبر دونفون رمزنا ليه بان اي. واحد الحاجه اخرى لا بوبولاسيون ديال لي فامي، شنو هو لو نومبر توتال، شنو هو ليفيكتيف توتال ديال لا بوبولاسيون ديالي. لا بوبولاسيون كيكون عندها واحد ليفيكتيف توتال نرمزو ليه بان، يعني مثلا هنا بالنسبه لهذا المثال ديالي تقريبا 48 فامي اللي مشينا شفنا، 48 فامي اللي سولناها صافي. 48 فامي لا بوبولاسيون ديالي ليفيكتيف ديالها لقيناه هو شحال؟ هو 48. حسبنا 48 فامي اللي استجوبنا. اذا نقول هنا ليفيكتيف total de ma population شكون هو ان كبيره اللي كتساوي شحال؟ 48 فامي. اوكي شحال من ضمن هاد لي فامي؟ لقينا 8 ديال لي فامي بالنسبه للموداليتي زيرو. ما معنى الموداليتي زيرو؟ يعني لي فامي اللي عندهم زيرو اونفون، اللي عندهم لو نومبر دونفون كيساوي زيرو. شحال لقينا من الفامي؟ عندنا 8 ديال لي فامي اللي عندهم زيرو اونفون، 7 ديال لي فامي اللي عندهم ان اونفون، 5 فامي اللي عندهم 2 اونفون، 10 فامي اللي عندهم 3 اونفون، 6 فامي اللي عندهم 4، 9 فامي اللي عندهم 5 اونفون، 3 فامي اللي عندهم 6 اونفون. الا جمعتي 8 زائد 7 زائد 5 زائد 10 زائد 6 زائد 9 زائد 3 راه هي 48 اونفون اللي استجوبنا اون توتال. هذاك هو ليفيكتيف توتال اللي استجوبنا ديال لا بوبولاسيون ديالي، هذاك توتال. وهذا اش كيتسمى هذا 8؟ هذا ليفيكتيف بارسيال ديال من؟ علاش بارسيال؟ يعني غير ديال لي فامي كي يون زيرو اونفون. 7 سي ليفيكتيف ان اي l'effectif partiel ديال les familles qui ont un enfant. 5 c'est l'effectif partiel ديال les familles qui ont 2 enfants. هذا l'effectif partiel. ان اي ممكن تساوي 8. ان اي كتساوي 8 بالنسبه لاش الموداليتي 0. ان اي كتساوي 10 بالنسبه للموداليتي شحال كتساوي 3. اوكي اذا شاك اكس اي عندها ان اي، شاك موداليتي عندها l'effectif partiel ديالها. اذا هذا كيتسمى l'effectif partiel. Donc NI, c'est l'effectif partiel. Ok. Chaque XI, chaque modalité XI, chaque valeur de ma variable statistique, elle a un effectif partiel. NI. Ok. إلا جمعتي هاد لي زان اي درتي لا صوم ديالهم، جمعتي لي ان اي كاملين، لا صوم ديال لي ان اي، جمعتي ان اي، جمعتي هادي زائد هادي زائد هادي زائد، جمعتي لي فالور دو ان اي كاملين، جمعتي لي زيفيكتيف بارسيال كاملين. شنو غادي يعطيني؟ يعطيني لو نومبر توتال، يعطيني ليفيكتيف توتال يساوي شحال؟ ليفيكتيف توتال. صافي متفقين؟ إذا شويه بشويه غادي ناخدو لي نوسيون، هاد المصطلحات. L'effectif partiel, les modalités. Je mets les modalités. La variable statistique ديالي عنده des valeurs. هذوك les valeurs اش كيتسموا les modalités. Les modalités de ma variable statistique. OK. القيم اللي ممكن ياخذ la variable statistique ديالي. Le nombre de familles هنا NI. Le nombre de familles NI هو هذا كيتسمى l'effectif كما قلنا l'effectif partiel. OK. إذا فوالا. إذا شنو نقدروا نقولوا مازال؟ هضرنا هنا على البوبولاسيون، هضرنا على لا فاريابل ستاتيستيك. بالنسبه لا فاريابل ستاتيستيك عندي بليزيور تيب دو فاريابل ستاتيستيك. اوكي عندي بليزيور تيب دو فاريابل. اول فاريابل ستاتيستيك بحال اللي عندنا هنا نهضروا عليه. نهضروا على لا فاريابل ستاتيستيك، فاريابل ستاتيستيك quantitative. Variable statistique quantitative. شوف شنو سميتو variable statistique. شنو لو تيب ديالو؟ كونتيتي، جاي من كونتيتي كميه. ممكن انه ملي كيكون لا فاريابل ستاتيستيك ممكن ياخذ قيم معبر عليها باعداد. اش كيتسمى فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف. مثلا شنو هما القيم اللي خدانا لا فاريابل ستاتيستيك ديالي؟ شنو هو لا فاريابل ستاتيستيك؟ هو لو نومبر دونفون. شحال هو لو نومبر دونفون؟ شنو هما لي موداليتي؟ شنو هما لي فالور اللي خدا؟ 0 1 2 3 4 5 6. هادو هما لي فالور ديال لا فاريابل ستاتيستيك ديالي. شنو هو لا فاريابل ستاتيستيك؟ لا فاريابل ستاتيستيك بالنسبه لهذا المثال هو لو نومبر دونفون.
هو عدد الأطفال. صافي؟ عدد الأطفال القيم ديال لا فاريابل ستاتيستيك لقينا سوا 0 اونفون سوا 1 اونفون سوا 2 اونفون سوا 3. هادو هما لي فالور، هادو هما لي موداليتي باش عبرنا عليهم. تعبر عليهم باعداد 0 1 2 3 4 5 6 ديال الاعداد. اذا هاد لا فاريابل ستاتيستيك بالنسبه لهاد ليكزومبل ديالي كيتسمى فاريابل. شنو النوع ديالو؟ لو تيب ديالو فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف. كونتيتاتيف فيهم دو، تمام. هاد الكونتيتاتيف فيهم دو، كاين فيهم ديسكريت وكاين فيهم كونتينيو. كاين فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف ديسكريت وكاين فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف كونتينيو. شنو الفرق ما بين ديسكريت وكونتينيو؟ ديسكري الا كان هذوك القيم اللي ممكن ياخذ لا فاريابل ستاتيستيك الا ما كانوش ممكن يدار فيهم الفاصله، ما يمكنش يتعبر عليهم باعداد فيهم الفاصله. مثلا هنايا واش هاد القيم واش ممكن يكون فيهم الفاصله؟ واش ممكن مثلا تكون واحد لا فامي عندها لو نومبر دونفون كيساوي 3.5 ولا 3.4؟ واش ممكن يكون لو نومبر دونفون يكون كيساوي 5؟ ما يمكنش. اذا واش ممكن لا فاريابل ستاتيستيك ديالي بالنسبه لهاد ليكزومبل واش ممكن ياخذ دي فالور فيهم الفاصله؟ اذا امبوسيبل. اذا هذا كيتسمى هذا لو تيب هذا لا فاريابل ستاتيستيك بالنسبه لهاد ليكزومبل فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف ديسكريت. ولا كان ممكن ياخذ دي فالور فيهم الفاصله، هذيك الساعه شنو كيتسمى كونتينيو. فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف كونتينيو. نعطيكم مثال. مثلا عندي 20 تلميذ. شنو هي لا بوبولاسيون هنا؟ 20 تلميذا. صافي؟ هذه هي لا بوبولاسيون اللي غادي نخدم عليها. شنو هو لا فاريابل ستاتيستيك اللي غادي نختار؟ لا فاريابل ستاتيستيك اللي غادي نختار هي لا طاي، طول ديال كل تلميذ، لا طاي. يعني غادي نسول دابا انا كناخذ اوتر اكزومبل 20 étudiants c'est la population. La variable statistique شكون هو؟ c'est la taille entre guillemets, c'est la taille de chaque étudiant. اذا دابا ناخذوا لي دوني، نجمعوا لي دوني. شاك ايتيديون غادي نسولو غادي يعطيني لا طاي ديالو. ممكن انها تكون لا طاي مثلا هي 1.72 متر بالنسبه للمعني، الاخر 1.68، الاخر 1.65، الاخر 1.82. اش كتلاحظوا واش كاينه الفاصله ولا لا؟ يعني الاعداد اللي خداها لا فاريابل ستاتيستيك اللي خداتها لا طاي ولا فاريابل ستاتيستيك ديالنا واش ممكن تكون فيها الفاصله؟ وي. اذا هاد لا فاريابل ستاتيستيك ديالي في هذا المثال هذا كي داير فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف كونتينيو. صافي؟ كونتينيو. اذا الكونتينيو هو اللي ممكن ياخذ دي فالور فيهم الفاصله. ديسكريت هو اللي ممكن ياخذ دي فالور ما يكونش فيهم، ما خاصش لي فالور يكون فيهم الفاصله. كاين ان اوتر تيب دو فاريابل statistique qualitative. إذا statistique qualitative كيفاش داير؟ كاليتي، فيها الكاليتي. يعني لا فاريابل ستاتيستيك ديالي ما يمكنلوش ياخذ اعداد، ما كياخذش اعداد، كياخذ حاجه اخرى. المهم اعداد ما كياخذش كونتيتي، ما كياخذش قيم، كياخذ حاجه اخرى. نعطيكم مثال. مثلا الفصيله الدمويه، خديت واحد 100 تلميذ، لا بوبولاسيون ديالتي مثلا هي 100 تلميذ كمثال. خديت 100 تلميذ، 100 راجل بالزنقه. المهم خاصني واحد لا بوبولاسيون نخدم عليها. ناخذ واحد 100 تلميذ مثلا، سي لا بوبولاسيون. كل واحد غادي نسولو لا فاريابل ستاتيستيك اختاريتها هي الفصيله الدمويه. كل واحد غادي يعطيني الفصيله الدمويه A B A+. كل واحد غادي يعطيني الفصيله الدمويه. واش عطاني واش القيم اللي خدا لا فاريابل ستاتيستيك واش قيم عباره عن اعداد؟ لا، القيم اللي خداو هما A+, B O. كل واحد شنو عطاني. نعطيك مثال. خديتي مثلا خديتي لي شوميز، دخلتي لواحد لوزين، وخديتي واحد الكارطونه كبيره ديال لي شوميز ديال الاقمصه فيها تقريبا مكتوب عليها 400 قميص. ناخذ هذيك هي البوبولاسيون ديالي. ندير لا فاريابل ستاتيستيك هي لا كولور. حليت وبديت كنستف، هذه صفراء، هذه خضراء، هذه حمراء، صفراء خضراء حمراء. كنفرق سولون لا كولور. يعني لا فاريابل ستاتيستيك هي لا كولور. في الاخر لقيت مثلا 50 صفراء، 78 وحده خضراء، 30 كذا، والمجموع هو 400 اللي كاينه اصلا. ورتبتهم سولون كوا؟ سولون لا كولور. يعني شنو هي لا بوبولاسيون ديالي؟ هما لي شوميز، لي 400 شوميز. شنو هي لا فاريابل ستاتيستيك؟ سي لا كولور. روج، جون،
vert هادو هما لي فالور ديال لا فاريابل ستاتيستيك سي لا كولور. اذا واش لا كولور سي ان نومبر واش عدد ماشي عدد، هذا كيتسمى فاريابل ستاتيستيك كاليتاتيف صافي كاليتاتيف. اذا ما نشوفوش بزاف هاد الكاليتاتيف اغلبيه غادي يشوفوا سوا ديسكري سوا كونتينيو. اوكي ديسكري المهم معبر عليهم باعداد ما فيهمش فاصله، لي فالور ما كيكونش فيهم فاصله، والكونتينيو هما لا فاريابل ستاتيستيك كياخذ دي فالور فيهم الفاصل صافي متفقين. اذا هادو لي تيب مزيان نعرف لي تيب دي فاريابل ستاتيستيك. وي نشوف واش كيتصور. الوغ مزيان نعرف لي تيب دي فاريابل ستاتيستيك هما هادو بالنسبه ليا. اذا نهضروا على حاجه اخرى، نهضروا مثلا هاد شاك اكس اي عندها ان اي، هذه كتسمى شنو؟ لي دوني رتبتهم لي دوني ملي مشيت سولت لي فامي، شاك فامي عطاتني لو نومبر عطاتني لو نومبر ديال دونفون اللي عندها، شاك فامي عطاتني لو نومبر، هذه عطاتني 0 1 2 3 4 كل واحد شنو عطاتني لا فامي ديال 48 فامي كل وحده عطاتني اون دوني. شحال هو لو نومبر دونفون ديالها؟ لا فاريابل ستاتيستيك هو لو نومبر دونفون. في الاخر رتبتهم سولون هاد لا طابل، يعني هذيك لا فاريابل ستاتيستيك شنو هما لي فالور اللي خدا، سوا 0 سوا 1 سوا 2 سوا 4 سوا 5 سوا 6 ست هادو، وحسبت كل فامي شحال من فامي قالت لي 0 اونفون 8، شحال من فامي قالت لي 1 اونفون 7، شحال من فامي وستفت هاد لاطابل ودرت هاد لاطابل. هاد لاطابل شاك اكس اي عندها ان اي، شاك اكس اي عندها شنو؟ عندها ان اي. شاك موداليتي عندها ليفيكتيف بارسيال ديال اش كيتسمى هنا؟ كتسمى اون série statistique. C'est la série statistique, ديال l'exemple ديال chaque modalité, chaque valeur de ma variable statistique شنو عندها l'effectif partiel ديالها، عندها العدد partiel يعني الجزئي ديالها صافي. العدد ماشي العدد الاجمالي، العدد الاجمالي هو 48 هو l'effectif توتال، العدد الاجمالي. l'effectif partiel هو عدد الاسر اللي كتحقق واحد الموداليتي، واحد القيمه ديال لا فالور. العدد الاسر اللي كتحقق 0 اونفون هي 8، عدد الاسر اللي كتحقق 1 اونفون هي 7. اذا هذا كيتسمى افيكتيف بارسيل صافي. اذا هاد اكس اي ان اي لا لين اكس اي ان اي هذه كتسمى لا سيري ستاتيستيك ديالك. اذا فوالا، اذا حنا غادي نمشيو كنتعرفوا على دي نوسيون، تعرفنا على لي تيب دي فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف كاليتاتيف. نهضروا على لا فريكونس ديال لا فريكونس. اذا الفريكونس نرمزو ليه باف اي. علاش كنرمزو ليه باف اي؟ شاك موداليتي نحسب لها لا فريكونس ديالها، شاك موداليتي نحسب لها لا فريكونس. صافين؟ لا موداليتي 0 شحال الفريكونس ديالها، لا موداليتي 1 شحال، لا موداليتي 2 شحال من الفريكونس ديالها. اذا كيفاش كنحسبوا الفريكونس؟ اذا مثلا انت استجوبتي 48 فامي، من ضمن هاد 48 فامي 8 فامي عندهم 0 اونفون، 8 باغمي 8 ديال لي فامي باغمي 48 فامي عندهم 0 اونفون. اذا شحال هي الفريكونس ديال 0؟ هي 8 مقسومه على 48. 8 لا فريكونس بارسيال ديالها، لا فريكونس بارسيال مقسوم على لو نومبر توتال، ماشي لا فريكونس بارسيال، لا ليفيكتيف بارسيال مقسوم على ليفيكتيف توتال. باينه 8 ديال لي فامي باغمي 48 فامي عندهم 0 اونفون، ما معنى باغمي هي مقسومه على 7 ديال لي فامي باغ 48 فامي شحال عندهم 1 اونفون. اذا شنو هي لا فريكونس اف اي؟ نديرو هنا ندير لا فريكونس اف اي، سي l'effectif partiel مقسوم على l'effectif توتال. هذه قاعده، هذه صافي قاعده طبقوها. اذا نطبقوها عندنا حساب هنا شي شويه. اذا الفريكونس اف اي، اذا الفريكونس ديال 0 موداليتي 0 اذا شنو هي 8 ليفيكتيف بارسيال ديالها مقسوم على ليفيكتيف توتال. ليفيكتيف توتال هو 48. اذا 8 مقسومه على 48 اللي هي 0.166. اذا 0.166 ما مسالياش مور الفاصله. كذلك فريكونس بارسيال، هذا فريكونس بارسيال، فريكونس ديال موداليتي واحد هو ليفيكتيف الخاص بها مقسوم على ليفيكتيف توتال. اذا 7 مقسومه على 48 هي 0.145.
كذلك الفريكونس ديال الموداليتي 2 سي ليفيكتيف بارسيال ديالها 5 مقسوم على ليفيكتيف توتال، اذا 5 مقسوم على 48، اذا 0.104. كذلك 3 هي 10 مقسومه على 48. ديما الفريكونس بارسيال ليفيكتيف بارسيال مقسومه على ليفيكتيف توتال، اذا 10 مقسومه على 48 اللي هي 0.208 مثلا. كذلك فريكونس ديال لا موداليتي 4 سي 6 sur 48 0,125. Fréquence de la modalité 5 c'est 9 sur 48. C'est 0,1875. La modalité, la dernière modalité c'est 6, c'est 3 sur 48. L'effectif partiel sur l'effectif total. C'est-à-dire la fréquence partielle. C'est pas ça, c'est pas ça. Comme ça. Voilà. C'est la fréquence. La somme des fréquences. Quelle est la somme des fréquences? La somme des fréquences. La fréquence ديما محصورة ما بين شنو؟ محصورة ما بين 0 و 1. الفريكونس ديما محصورة ما بين 0 و 1. 0 ديما تلقاها 0.0. الماكسيموم ديالها هو 1 والقليل ديالها هو 0. ما يمكنش تكون الفريكونس هي 0، الفريكونس ديال واحد حاجة 0. زعما ما عمرك تصادفتي معها. 0 هي ما عمرك تصادفتي، ما يمكنش تكون 0. ما يمكنش شي قيمة ما عمرك تصادفتي معها، إذا ما ديرهاش في الجدول أصلا. 1 هي شي قيمة تصادفتي معها دائما. في 48 فامي لقيتي عندهم ما يمكنش، حتى هي ما يمكنش، اوكي، حتى هي ما يمكنش. اذا ديما الفريكونس محصوره ما بين 0 و 1. صافي 0 و 1. 0.0. الفريكونس ديال لا موداليتي 3 سي 0.208. الفريكونس ديال لا موداليتي 0 سي 0.166. هذه هي الفريكونس. مور الفريكونس نهضروا على البورسونتاج. بعد لا سوم دي فريكونس شحال كتساوي؟ المجموع ديال لا فريكونس. جمعتي هذه مع جمعتي لي فريكونس كاملين كتساوي 1. لا سوم ديال فريكونس كتساوي 1. إلا جمعتي هاد لي فريكونس كاملين وما بقيتيش كتساوي 1، عرف راك خطأتي في الكالكول، خطأتي في شي بلاصة في الكالكول، اوكي. إذا نهضروا هاد المرة على البورسونتاج. Le pourcentage de chaque modalité. Dis ma pourcentage de chaque modalité. Pourcentage ou le pourcentage 100%. 100. Il y a le signe de pourcentage. Ok. إذا شنو البورسونتاج؟ هو الفريكونس ضربو في 100. البورسونتاج سي كوا البورسونتاج؟ حنا ما كنبغيوش الفريكونس هكا ما كنبغيوش الفريكونس بالفاصلة. كنديرو الفريكونس هاد الفريكونس هذا وكنضربو فاش؟ كنضربو في 100. إلا ضربت الفريكونس في 100 كنحصل على البورسونتاج. مثلا البورسونتاج ديال الموداليتي 0 هي الفريكونس ضربها في 100. 0.166 ضربها في 100 هي 16.6. 16.6%. شحال هو البورسونتاج ديال لا موداليتي 0؟ شحال هو البورسونتاج ديال لي فامي كي اون 0 انفون؟ سي 16.6. عندي 16.6% ديال لي فامي عندهم 0 انفون. كذلك البورسونتاج ديال موداليتي 1 0.145. الا ضربت في 100 تعطيني 14.5. 14.5 هذه غادي تكون البورسونتاج. 14.5% ديال لي فامي اون كوا اون ان انفون. ضربت هذه في 100 كلشي غادي نضربو في 100 باش نحصل على هذا البورسونتاج. صفر 25% ديال لي فامي اون كوا اون 6 انفون. حنا دائما كنبغيو المعلومه بالبورسونتاج. كتقول لي مثلا 20% ديال هذا القسم هذا نول ما كيقراوش مزيان مثلا 20%، يعني 20% ديالو، يعني هو غادي يضربو في 20% المجموع الاجمالي، العدد الاجمالي ديال عدد التلاميذ اللي في القسم. الضربه اللي بغيتي تعرف عدد التلاميذ اللي بغيتي تقصد اللي بغيتي ب 20% خاصك تضربها في 20 وتقسم على 100. العدد الاجمالي ديال التلاميذ تضربو في 20 وتقسموا على 100. 20% 20 قسمها على 100 تضرب في 20 على 100 باش تلقى العدد بالضبط. البورسونتاج كينفعني، المعلومه كتعطيها بالبورسونتاج كتكون زوينه.
باينه. الا قلتي لي 50% يعني هو النص ديال البوبولاسيون ديالك، النص ديال لا بوبولاسيون، نعطيك العدد الاجمالي، النص ديال ليفيكتيف ديال البوبولاسيون ديالك. بورسونتاج هنا عندي 10.4% ديال لي فامي اون كوا اون 2 انفون، 12.5% ديال لي فامي اون 4 انفون، وهكذا. اوكي وهكذا. اذا حنا تعرفنا على الفريكونس، تعرفنا على البورسونتاج، نهضروا على الا جمعتي في نظرك، الا جمعتي هاد لي بورسونتاج كاملين، جمعتي 16.6 هادي زدتي على هادي زدتي على هادي زدتي على هادي زدتي على هادي، شحال تعطيك 100%. باينه تعطيك 100%، ضروري ما خاصها تعطيك 100%. اوكي نكتبوا هنا لا somme ديال لي بورسونتاج égal quoi égal 100%. اذا نهضروا هاد المره على l'effectif cumulé. إذا l'effectif cumulé نشوف لا فيديو واش مازال مطلوقه. إذا l'effectif cumulé، إذا c'est quoi l'effectif cumulé؟ l'effectif qui s'accumule، كيتجمع، effectif qui t'accumule. اوكي إذا مثلا نهضروا على l'effectif cumulé de chaque modalité بعدا، l'effectif cumulé de la modalité 3. ما معناها؟ زعما عطيني لو نومبر دو فامي، عطيني لو نومبر، حيت ليفيكتيف ديال ليفيكتيف كومولي، يعني شكون اللي غادي تكومولا؟ هو ليفيكتيف هو ان اي، ليفيكتيف بارسيال كيتكومولا، يعني لو نومبر دونفون. ما معنى ليفيكتيف كومولي دو 3؟ يعني عطيني لو نومبر دونفون، لو نومبر دو فامي تاعنا، لو نومبر دو فامي qui ont au plus 3 enfants. 3 enfants, oui. غنحاولوا نشرحوا مزيان ليفيكتيف كومولي، ما بغيتش نعطيكم الحساب نيشان تحسب الحساب راه باين، كلشي كيعرف الحساب، ولكن ديما لانتربريتاسيون. شنو هي لانتربريتاسيون؟ اذا هنا ليفيكتيف كومولي دو لا موداليتي 3 شنو هي؟ يعني عطيني لو نومبر دو فامي qui ont au plus 3 enfants. ما معنى au plus؟ يعني سوا يكون عندهم 3، سوا يكون عندهم 2، سوا يكون عندهم 1، سوا يكون عندهم 0. او بلوس الا كثروا عندهم 3 زونفون. هذه الا كثروا عندهم 3 زونفون، يعني معنى لا كثروا عندهم 3 زونفون يعني بالتحليل سوا يكون عندهم 3، سوا 2، سوا 1، سوا 0. يعني عطيني العدد ديال لي فامي اللي عندهم 3 ولا 2 ولا 1 ولا 0. يعني انت شنو عندك 3، كاينين 10 ديال لي فامي عندهم 3، وكاين 5 ديال لي فامي عندهم 2، 7 ديال لي فامي عندهم 1، 8 ديال لي فامي عندهم 0. اذا شحال هو العدد ديال لي فامي اللي عندهم او بلس 3 زونفون؟ هو 10 زيد على 5 زيد على 7 زيد على 8. 8 زائد 7 5 15 5 20 زائد 10 هي 30. اذا كاينه 30 فامي كي اون او بلس 3 زونفون. شنو درنا؟ كومولينا، درنا مجموع ديال لي زيفيكتيف ديال لي فامي اللي عندهم 3 زونفون او بلس. كومول، فين جات تكومولا؟ تجمعت 8 تكومولات مع 7 وتكومولات مع 5 وتكومولات كذلك مع 10، هي عطاتني 30 وجيت كتبت هنا 30. اذا شنو هي 30؟ 30 هي لو نومبر دو فامي كي اون او بلس على الاكثر كي اون او بلس 3 زونفون. صافي. دابا نهضروا على 2 مثلا. انا بالعين مشيت لحاجه هكا، نمشي ناخذ 2 مثلا. 2 شنو هو ليفيكتيف كومولي ديالها؟ هو لو نومبر. شنو هو ليفيكتيف بارسيال ديالها؟ 2. شنو هو ليفيكتيف بارسيال ديالها؟ هو 5. 5 ديال لي فامي عندهم 2. 5 ديال لي فامي عندهم 2 زونفون. صافي متفقين؟ دابا ما بغيتش ليفيكتيف بارسيال ديالها، ما بغيتش ليفيكتيف بارسيال، بغيت ليفيكتيف يعني بغيت لو نومبر دو فامي كي اون او بلس 2 زونفون. ما معنى او بلس؟ سوا يكون عندهم 2 سوا 1 سوا 0، سوا 2 سوا 1 سوا 0. كتاخذ هذوك اللي قبل منا 2 5 1 على 7 و 0 اونفون، كاينين 8 ديال لي فامي. اذا 8 زائد على 7 زائد 5 هي 20. دابا هنا شنو هو ليفيكتيف كومولي ديال موداليتي 1؟ يعني يعطيني لو نومبر دو فامي كي اون او بلس. ديما كي اون او بلس. التعريف ديال ليفيكتيف كومولي
شنو هو l'effectif cumulé de la modalité مثلا de la modalité 3 شنو هو l'effectif هو la somme هو ولا نقولوا هو l'effectif ديال les familles هو le nombre de familles qui ont quoi qui ont au plus 3 enfants. OK qui ont en plus 3 enfants. ولا الا بغينا نهضروا بصفه عامه شنو هو l'effectif cumulé ديال واحد الموداليتي كيلكونك فواحد لا فاريابل هو انك تجمع شنو كتجمع les effectifs partiels ديال les modalités qui sont inférieurs à quoi qui sont inférieurs à cette modalité. يعني modalité 3 شكون هما les modalités inférieures عليها هما 2 1 0 عاد 3. OK إذا شنو هو l'effectif cumulé ديال la modalité 3 c'est la somme des effectifs c'est une مجموع des effectifs la somme des effectifs partiels ديال les modalités des modalités qui sont inférieures ou égales cette modalité. يعني inférieur ou égal شكون هما 3 حيت ou égal 3 نيت 2 1 0 حيت 2 صغير من 3 1 صغير من 3 هاد لا موداليتي صغير من هاد الموداليتي وهادي حتى هي صغير من هاد لا موداليتي وهاد لا موداليتي صغير من هاد لا موداليتي وهاد لا موداليتي égal à cette modalité. دابا شنو هو التعريف l'effectif cumulé de la modalité 3 c'est quoi c'est la somme des effectifs partiels مجموعة ديال les effectifs partiels ديال من des modalités qui sont inférieures ou égales à cette modalité. صافي اللي هو شكون 1 0 1 2 3 نجمع 8 و 7 و 5 و 10 و 30. بغيت ليفيكتيف ديال ليفيكتيف كومولي ديال 2 نجمع ديال هذه وهذه وهذه 8 7 5 هي 20. ليفيكتيف كومولي ديال 1 نجمع ديال 1 0 8 زائد 7 هي 15. ليفيكتيف كومولي ديال 8 ديال 0 ما كاينش حاجه قبل من 0 صافي اذا كاينه 8. ليفيكتيف كومولي ديال 4 نجمع ديال ليفيكتيف بارسيال ديال 4 وديال 3 وديال 2 وديال 1 وديال 6 زائد 10 زائد 5 زائد 7 زائد 8 هي شحال؟ هي 36. اوكي فهمتوا اش كنقول؟ حنا كيفاش كنحسبوها؟ اغلبيه كان ليفيكتيف كومولي كيفاش كنحسبوها؟ 8 كنزلها 8 نزيد على 7 15 15 نزيد على 5 20 حيت 20 هي مجموع ديال هادو كاملين. الا بغيت هادي خاصني هادو كاملين عاد هادي شكون هما هادو كاملين؟ هي هادي 5 و 7 و 8 هي 20 20 زائد 10 هي 30 30 زائد 6 هي 36 36 زائد 90 هي 45 45 زائد 3 هي 48. راه بزاف نقدر نقول لك هكا نيشان نحسب ليها هكا وصافي دوز حيد ولكن لا خاصك تفهم شنو ليفيكتيف كومولي. ليفيكتيف كومولي كيعطيني معلومات كثيره مثلا انت عمرتيهم لما كنتيش فاهم واحد فاهم شنو غادي اذا فوالا كانت لا رقم. اذا ليفيكتيف كومولي كاين اللي فاهم شنو غادي يدير يجي يقرا ليفيكتيف كومولي غادي يشوف مثلا 36 يقول هكا معقول يقول ليفيكتيف كومولي ديال الموداليتي 4 égale 36. C'est quoi 36 36 c'est le nombre غادي يشوف la variable statistique سميتو le nombre d'enfants selon chaque famille صافي كل nombre d'enfants عنده واحد عنده le nombre de famille ديالو غادي يقول 36 شنو هي 36 36 هو le nombre de familles qui ont au plus 4 enfants 36 هو le nombre de familles qui ont au plus 4 enfants. يعني المجموع ديال لي فامي اللي عندهم 4 enfants 3 enfants 2 enfants 1 enfant 0 enfant اللي عندهم au plus 4 enfants شحال كيساوي 36 فامي. كاينه 36 فامي هكا كيهضر معقول 36 familles اللي عندهم au plus 4 enfants. إذا شحال هو le nombre de familles qui ont plus de 4 enfants qui ont plus de 4 enfants plus strictement plus يعني ماشي 4 enfants 4 enfants لا plus soit 5 enfants soit 6 إذا هو شحال كنظن total ديال لي فامي اللي عندنا هو 48 وانت عندك لو نومبر دو فامي كي اون au plus 4 enfants هو 36 إذا 48 حيد منها 36 48 حيد منها 36 هي 12 إذا كاينه 12 فامي اللي عندهم 5 enfants et 6 enfants 12 familles اللي عندهم
plus de 4 enfants, plus strictement de 4 enfants. إذا نشوفوا واش 12 بصح 12. إذا هنايا 5 enfants 9 ديال لي فامي كاينين، 6 enfants 3 ديال لي فامي، 9 زائد 3 هي 12. وي 12 enfants 12 فامي. شي المعلومات كلها كتاخذها من الارقام. مثلا 15 شنو هي 15؟ 15 c'est le nombre de familles qui ont au plus un enfant. ما معنى au plus؟ soit un enfant soit 0 enfant. حيت au plus على الأكثر عندهم un enfant. ما معنى على الأكثر؟ soit enfant soit ما عندهم حتى شي soit 0 enfant. اوكي إذا فهمتوا شنو معنى l'effectif cumulé. إذا تري امبورطون في الاخر ليفيكتيف كوميلي هو شنو هو؟ هذا العدد اللي كيكون الاخراني كيكون هو لو نومبر توتال، هو ليفيكتيف توتال. كاين 48 كاينه 48 فامي اللي عندها او بلوس 6 ديال لي زونفون. ما معنى او بلوس 6 ديال لي زونفون؟ سوا 6 سوا 5 سوا 4 سوا 3 سوا 2 سوا 1 سوا 0. اذا هادو كاملين، اذا بحال كاملين، اذا خاصك تجمع هادو كاملين والمجموع ديال هادو كاملين هو ليفيكتيف توتال اللي هو شحال؟ هو 48. اوكي ضروري ما كتكون هنا ليفيكتيف توتال بالنسبه لليفيكتيف كومولي. اخر خانه كيكون مكتوب فيها ليفيكتيف توتال. كيف ما هضرنا على ليفيكتيف توتال نقدروا نهضروا على فريكونس توتال، فريكونس كومولي. كيف ما هضرنا على فريكونس ليفيكتيف كومولي، شكون هو اللي تكومولا؟ هو ليفيكتيف بارسيال. ليفيكتيف كومولي اللي تكومولا هو ليفيكتيف بارسيال. انت شوف هاد الجوج 8 زيد على 7 15 15 زيد على 25 هذا ليفيكتيف كومولي. كذلك الفريكونس كومولي دو شاك موداليتي شنو نديرو؟ نجمعو الفريكونس. اذا الفريكونس كومولي نهضرو على الفريكونس هاد المره. فريكونس كومولي اذا صفر سي هادي نكتبوها دابا هادي نجمعها مع هادي نجمعها مع نكتبها هادي اللي تخرج هنا نجمعها مع هادي نكتبها. يعني الفريكونس هو اللي كيتكومولا هاد المره. نفس التفكير ديال ليفيكتيف كومولي هو ديال الفريكونس كومولي. ممكن ندير حتى بورسونتاج كومولي، نكتب هذا البورسونتاج ونزيدو على هذا حتى هو نفس الشيء او بلس. هذيك القضيه التفسير ديالها هو ديال او بلس. يلاه نجمعو 0.16 6 نجمعوها مع هذيك نجمعوها مع هذيك. اذا غتعطيني شحال؟ 0.30 كالكولاتريس فيا ما نبقى نفكر فيت في 0.166 زيد عليها 0.14 5 هي 0.3 11. عاوتاني هذه نجمعها مع هذه. اذا شحال تعطيني؟ 0.5 1 4 0.415 0.415. دابا هذه نجمعها مع هذه. اذا 0.415 كالكولاتريس دابا زائد 0.2 0.8 شحال تعطيني؟ 0.623. دابا 0.623 نجمعها مع هادي غتعطيني 8 4 7 إذا 0.748. دابا 0.748 نجمعها مع هادي. إذا 0.748 نجمعها مع 0.1875 هاتي 0.1875 هي 0.93 55. نجمع دابا هادي مع هادي زائد شحال تعطيني؟ راه عارف انا شحال تعطيني. شحال خاصها تعطيني؟ 0.999 هي تقريبا واحد. خاصها تعطيني واحد اوبليغاتوار. ما تعطيني واحد اوبليغاتوار. علاش؟ حيت شنو هي هادي؟ شنو هي هاد لا فريكونس هادي؟ شنو هي هاد لا فريكونس؟ هاد الفريكونس كومولي ديال لا موداليتي 3 كطلع لي فريكونس كاملين ديال 3 وديال 2 وديال 1 وديال 0 اللي قبل منها كاملين كلهم كيتجمعوا. هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي هي تعطيني. الا بغيتي ديال هادي طلع هادي جمع مع هادي مع هادي مع هادي مع هادي مع كاع هادوك اللي قبل تعطيني هادي. دابا هاد الخانه هادي باش تجمع تاخذ هادي وتجمع مع كلشي. اذا بحال كتجمع السطر كامل. شنو قلت لكم قبيله؟ المجموع ديال الفريكونسات كاملين لي فريكونس كاملين المجموع ديال لي فريكونس شحال كيساوي واحد. اذا اوبليغاتوار ما تكون تما واحد. اذا دابا شنو هو لا فريكونس بالنسبه لهذا؟ هذا اش كيمثل؟ هذا سي لا فريكونس
des familles, la fréquence des familles qui ont au plus 2 enfants. On va dire la fréquence des familles qui ont au plus 4 enfants. Ok? Au plus. Dima la fréquence ديال au plus. صافي؟ هذه 7.955 c'est la fréquence des familles, la fréquence ديال la population, la fréquence ديال العناصر ديال la population, mais les familles. La fréquence des familles qui ont au plus la modalité 5 par exemple. OK. إذا فوالا، إذا تقريبا هنايا اش كتلاحظ هنا؟ اش كتلاحظوا الله يرضي عليكم؟ ما حد مكتوب عندي، ما حد مكتوب هذا نديسكوتيو شي شويه. هنا اش كتلاحظ هنايا؟ الا ضربتي في البورسونتاج، الا بغيتي تعرف الفريكونس كومولي بالبورسونتاج، فريكونس كومولي بالبورسونتاج، يعني شنو دير هاد الفريكونس كومولي؟ فاش نضربو في 100، نضربو في 100 بطبيعه الحال. اذا شحال تعطيني مثلا هذه 16.6%، هذه 31، هذه 41.5%، هذه شحال 62.1%. شوف هنا 62.1%، 62% ديال لي فامي، 62 حيت هذه ضربت في 100، 62.1% دي فامي مالهم عندهم 3 ديال لي زونفون. ما معنى هذه الجمله هذه؟ زعما اكثر من النص، راه حيت 62.3%، 62.3% يعني اكثر من 50%، حيت النص ديال لا بوبولاسيون هو 50%. اوكي، اذا 62.3% مالهم ديال هاد لي فامي، مالهم عندهم ماذا؟ او بلوس 3 زونفون، 3 زونفون. اوكي، اذا هذه معلومه جد مهمه. كتعرف البورسونتاج ديال لا بوبولاسيون ديالك، البورسونتاج ديال لا بوبولاسيون، النص ديالها، شوف النص ديالها اكثر من النص ديالها 62%، 62.3، اكثر من النص، اكثر من النص ب 12%، حيت النص هو 50%. 62.3% ديال لي فامي ديالك كاملين مالهم شنو عندهم؟ عندهم 3 ديال لي زونفون، عندهم 3 ديال لي زونفون، ماشي 3 ديال لي زونفون، 3 ديال لي زونفون او بلوس، او بلوس. صافي متفقين؟ هادشي باش مزيان هاد الفريكونس كومولي والافيكتيف كومولي كيعطيني دي زانفو اللي هما مهمين. صافي كيعطيني دي زانفو اللي هما مهمين. الا كانت 62.3%، 62.3، قولي 62 مثلا، 62، الا كانت عندي 62% ديال لي فامي عندهم او بلوس 3 زونفون، زعما 3 زونفون، سوا 3 سوا 2 سوا 1 سوا 0، يعني تما باقي في 100%. شحال باقي؟ شنو هو الباقي ديال 100%؟ 62%، حيدها من 100%، يعني هي 38. اذا 38% ديال لي فامي، 38% ديال لي فامي مالهم عندهم سوا 4 سوا 5 سوا 6، سوا 4، 38% ديال لي فامي ديالك عندهم سوا 4 سوا 5 سوا 6 اونفون. اوكي فهمتي؟ اذا المعلومات اللي كيعطيني هاد لي فريكونس كومولي وهاد ليفيكتيف كومولي راه تري امبورطون، غنشوفوهم المره الجايه ان شاء الله. اوكي اذا فوالا ا ريفير تو سا، ناخذ هاد لي نوسيون تري امبورطون، لا تيرمونولوجي، يعني لي نوسيون باش ما نكونوا كنهضروا في واحد ليكزومبل، من بعد نكون فاهم شنو هي فاريابل ستاتيستيك، شنو هو فريكونس كومولي، شنو هو بورسونتاج، شنو هو فريكونس بارسيال، شنو هو فريكونس عادي، شنو هو ليفيكتيف بارسيال، شنو هو ليفيكتيف توتال. هاد المعلومات هما باش كنتداولوا، هما باش كنهضروا. اوكي هما لما كنتيش عارف هاد الكلمات وكل حاجه بالمفهوم ديالها راه ما تفهمنيش. اوكي ما تفهمنيش بطبيعه الحال. بحال النجار اللي كنخدم عنده شي واحد ما فاهمش الكلمات، ما عرف شنو هو مقدي، ما عرف شنو هو مسمار، ما عرف شنو هي مطرقه، ما عرف شنو كذا، واخا يهضر معاه ما يفهموش بطبيعه الحال، واخا يقول لي عملي يعني ما يفهموش. ولكن بحال هكا ستاتيستيك خاصك تكون عارف لي تيرم، تفهم معايا لي تيرم باش ان شاء الله في لي زيكزومبل نافونسي شي شويه. اذا بون شونس ا ريفير تو سا.